السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. اليوم جينا ندير لكم جولة في المحل كما العادة والقاعدة، كيجيب الجديد، ديما كنجيبو الجديد. اواني الخراز، مرحبا بكم. تبعوا معنا هذا الفيديو وما تنسوناش من اللايكات ديالكم وال partage ديالكم، ومرحبا بجميع الزبناء ديالنا اللي غيجيو عندنا المحل ديالنا. كيتواجد المحل في تطوان، اواني الخراز. مرحبا بالجميع. ديما كنحضروا الجديد، ديما كنجيبوا الجديد، اواني رائعة الصراحة. مرحبا بكم، تبعوا الفيديو حتى الاخر وما تنسوش الاشتراك وال partage باش ديما كيبقى يوصلكم الجديد. عندنا اواني الخراز. مرحبا بجميع الزبناء ديالنا الكرام، مرحبا بكم، تحية كبيرة لكم. كما كتشوفوا هذه المحل ديالنا. جميع انواع الاواني كندخلوها وتوفر عنا ان شاء الله. كثرة كيسان، برارد، صواني، حنا يعني كنجيبو الجديد ديما وكنحضروا الجديد ديما. ومرحبا بجميع. كما كتشوفوا عندنا جميع المسائل هنايا. كتواجد المحل ديالنا، كيتواجد في القيصريه المركزية باب التوت، رقم محل 8 تطوان. ما تنسوناش من الدعم ديالكم. مرحبا بكم، تبعوا الفيديو حتى الاخر. صراحة اواني رائعين، اواني غزالين. كلشي هنا متوفر، كلشي متوفر بجميع المسائل اللي تشهيتي تلقى عندنا. المسائل كاملة كاينة من ان الى زاد، كلشي كاين، خير موجود، خير اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك، الخير موجود موجود. ومرحبا بكم، وما تنسوناش من الاشتراك ديالكم ومن تفعيل الجرس، وجميع المسائل غتوصلكم ان شاء الله خير خطوة بخطوة. ومرحبا بكم، بارطاجيو باش يبان ابعد الحدود يمشي هذا الفيديو هذا. ومرحبا بكم جميع الزبناء ديالنا، اواني الخراز، مرحبا بالجميع. اللهم بارك. شو الكوكوطات، شو البراد، الخير موجود. محل هو هذا. مرحبا مرحبا مرحبا، الخير موجود كما قلنا.